SMAIL اسماعيل Hot Killer، محال ننسوك، مازلت ديما في البال. كنت soldat في الراب الجيريا، الراب تاعك تاع رجال تاع شجعان، راب متهم ولا شهرة لا مال. في نوفمبر 2009 رحت وخليتنا، وش تحب هذا مكتوب ربي، وان شاء الله تكون من اهل الجنة انت و ta famille. ربي يرحمه، ربي يرحمه. اسماعيل مجاهد وراجل soldat حتى الدقيقة التالية، قليل ما كانش عايش بال bien. ربي يرحمك خونا، وان شاء الله تكون من اهل الجنة. كيف خويا ما تقولش كيف هو علاه، مادام عندك موعد بينكم مع الاله، راك عايش mais حتموت ولا قبر مش بعيد، وخير انت تموت normal ولا شهيد. ولا حاب تفهم مليح وتعرف وش قاعد نقول، كون راجل وفهم وش وراي paroles.